أبدأ أحييكم جميعا تحية من عند الله مباركة طيبة، وإنها لنفحة من نفحات هذا القسم المبارك في هذه الكلية المباركة. وأظنني في هذا المقام محتاجا إلى أن أذكركم وإياي بمقولة لأحد أقطاب الفكر الإسلامي في شبه القارة الهندية، وأظنه أبا الحسن الندوي، قال إن العالم إذا حزبه أمر اتجه إلى المسلمين، والمسلمون إذا حزبهم أمر اتجهوا إلى العرب، والعرب إذا حزبهم أمر اتجهوا إلى مصر. وأضيف إن مصر إذا حزبها أمر اتجهت إلى دار العلوم. دار العلوم إذا حزبها أمر اتجهت إلى قسم الفلسفة. هذه كلية مباركة، وأقولها لا من باب مجاملة المعهد الذي أنتمي إليه، إنما نتذكر جميعا أنها كلية حسن البنا وسيد قطب، وكلية إبراهيم أنيس، وكلية محمد بن مهلال، وكلية هؤلاء الذين بلغوا الدنيا دويا، كما كان يقول المتنبي: وتركك في الدنيا دويا كأنما تداول سمع المرء أمله العشر. ولا أريد أن أشق عليكم بالحديث في بعض الفرعيات. والآن نحن مع بحث آخر للأستاذ الدكتور محمود مسعود شيبة، كلية دار العلوم جامعة المنيا، وموضوعه الدكتور سليمان الخطيب وموقفه من التنوير. فليتفضل مشكور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، الشكر والتقدير الموصول لكلية دار العلوم ولقسم الفلسفة التي نعتز بعلاقتنا بأساتذتنا فيه جميعا. والحقيقة أن الحديث عن موضوع الدكتور سليمان الخطيب وموقفه من التنوير الذي سأتحدث عنه، هذا الموضوع ذو شقين. الشق الأول شق علمي بحت، وسوف نرصد جانبا مهما منه في غيات هذه الكلمة، وشق إنساني أيضا يجب أن ننوه عليه، وسنجزء هذا البحث أو سنقسم هذا البحث إلى مقدمة وحوالي 5 مباحث. المباحث هي التعريف بالدكتور سليمان الخطيب، مشروع الدكتور سليمان الخطيب الفكري من خلال مؤلفاته، منهج الدكتور سليمان في دراسة الفكر التنويري، موقف نقدي لفكر الأستاذ الدكتور سليمان الخطيب، أو أسميها أنا في البحث ملاحظات عامة عن تجربته الفكرية، وأخيرا شخصية الدكتور سليمان الخطيب في كلمات محدودة. فقد رحل رحمه الله تعالى في العام قبل الماضي، وهو واحد من رجالات الفلسفة والفكر والحضارة. وسنحاول في هذا البحث الكشف عن جوانب من شخصية هذا العالم الذي خدم الفكر الإسلامي بقراءاته الجادة المثمرة في هذا الجانب، وسنحاول قراءة أفكاره ومشروعه الفكري مواصلة لهذا الجهد، واعترافا بأنه كان
لبنة من لبنات مشروع إصلاح الأمة الإسلامية التي كان طالما يتغنى بحبه لها ويملي النفس أن يراها في سالة عزها. ولو كان الدكتور سليمان بيننا اليوم لما وسعه إلا أن يكون واحدا من أهم المشاركين في مؤتمركم هذا يبحث قضايا التنوير وذات المجال الذي انشغل به طيلة حياته العلمية والفكرية. لهذا آثرنا في قسم الفلسفة في دار العلوم جامعة المنيا أن نقدم قراءة لأهم الأفكار في هذا المؤتمر وفاء للتكرار ويقينا أن الأفكار تستمر تعطي بعض غياب صاحبها وأن ما ينفع الناس يمكث في الأرض. وقصدنا من هذا البحث ليس فقط لمسة وفاء بل كل أمل أن تصل بعض من أفكاره لأبنائنا وإخواننا الباحثين فيوفوا بالغرض منها خدمة لأمتهم كما أراد هذا المفكر البارز. وذلك يوم أن تصحو أمتنا من غفوتها والتفيق من فداتها الذي بدأ يظهر هذه الصحوة بعد بدءا من ثورتنا المباركة. أولا التعريف للدكتور سليمان الخطيب. هو العلامة الأستاذ الدكتور سليمان عبد الدايم عبد الحميد الخطيب عليه رحمة الله ولد في عام 1956 وتخرج في كلية الآداب قسم الفلسفة جامعة عين شمس سنة 78 وحصل على درجة الماجستير في الفكر الإسلامي المعاصر من جامعة عين شمس بخصوص مفهوم الحضارة في الإسلام وقد تم نشر هذه الرسالة في الكتاب. وحصل على الدكتوراه مع مرتبة الشرف الأولى من جامعة عين شمس بعنوان فلسفة الحضارة عند مالك بن نبي قراءة الواقع المعاصر في ضوء الإسلام وقد تم نشرها ببيروت تحت إشراف المعهد العالمي للفكر الإسلامي. تقلد الكثير من المناصب العملية أو العلمية. قام بالتدريس في قسم العقيدة والمذاهب المعاصرة بكلية أصول الدين جامعة الإمام محمود بن مسعود. عمل أستاذا للفلسفة الإسلامية ثم رئيسا لقسم الفلسفة الإسلامية وكلية دار العلوم جامعة المنيا حتى وفاته. الأنشطة العلمية شارك في العديد من فعاليات وإنجازات المعهد العالمي للفكر الإسلامي في إطار الفكر الإسلامي والقضايا المعاصرة لأكثر من 20 عاما. كما شارك مع مجموعة من المفكرين في توصيف المناهج الدراسية للجامعة الإسلامية العالمية المنشأ إنشاؤه تحت إشراف المعهد لبنان، أحد مؤسسي برنامج حوار الحضارات في كلية الاقتصاد والعلوم السياسية والذي أسفر عن صياغة 5 مجلدات في هذا الجانب، حيث شارك في بحث تم اعتمادها كمدخل ضمن مقدمات المشروع بعنوان آلية انتقال الأفكار بين التفاعل والإسلام. كان عضو طبعا من الجمعية الفلسفية ومن أنشط أعضائها. شارك في العديد من المؤتمرات الفكرية داخل وخارج مصر، الجزائر، اندونيسيا، السودان، ليبيا. أشرف على عشرات من الرسائل العلمية وناقش العديد من الرسائل في جامعة القاهرة والمنيا والأزهر وغيرها. هذا تعريف سريع وبسيط على الدكتور سليمان موجز. مشروع الدكتور سليمان الفكري من خلال مؤلفاته انشغل بالدفاع عن الفكر الإسلامي وخاض غمار المعركة الفكرية منذ 36 عاما، لكنه اتجه منذ بوابير أعماله إلى فلسفة التاريخ وعمل إلى الجانب الأهم من فلسفة التاريخ هو فلسفة الحضارة. فنشر رسالته الماجستير التي كانت بعنوان أسس مفهوم الحضارة عام 86، ثم واصل جهوده في هذا الجانب برسالته الدكتوراه التي كان عنوانه فلسفة الحضارة عند مالك بن نبي والتي طبعها أيضا المركز العالمي للفكر الإسلامي، واستمر يواصل الطريق بلا كلل أولا ولم يلتفت بعيدا عن هذا التخصص في مجال الكتابة، وذلك هو البحث العلمي الرصين أن يقرأ الباحث ما شاء ويعرف ما شاء، لكنه لا يكتب إلا في مجال واحد أو مجالات مرتبطة بعضها ببعض. والدكتور سليمان كتب في مجالات 3 مرتبطة بعضها ببعض. واحد أو الموضوعات التي سأتحدث عنها فلسفة الحضارة. طبعا فلسفة الحضارة مرتبطة أيضا هي بالدين، فبالتالي فلسفة الحضارة والدين. وله هذه الأبحاث: فلسفة الحضارة في فكر مالك بن نبي، الحضارة الغربية في فكر محمد فريد ولدي، الأبعاد العلمية في دراسة العقيدة في الفكر الإسلامي الحديث، فلسفة الجمال عند الغزالي، مفهوم الحكمية بين ابن خلدون ومالك بن نبي، فاعلية الأفكار ودورها في النهوض الحضاري، منهج صاعد الأندلسي في دراسة الحضارات، فكرة التاريخ بين السخاوي والكافيجي، تصنيف العلوم عند العامري، تصنيف العلوم عند طاشح بزيادة، الفكر السياسي عند ابن حزم، فلسفة التاريخ عند المقريزي، البرهان القاطع في إثبات الصانع الصنعاني دراسة وتحليل. أما المجال الثاني فهو مجال الفكر الإسلامي الحديث. الاتجاه التوفيقي في الفكر الإسلامي الحديث بحوث ودراسات في الفرق التي تنسب الإسلام ضمنا وعدوانا كالماسونية والدروز والبديع والبهائية، مفهوم التأويل عند غلاة الفرق، مشكلة الإمامة عند الجويني، طبعا قراءة معاصرة بمشكلة الإمامة عند الجويني، فلسفة الدين في الفكر الإسلامي المعاصر.
أما المجال الثالث هو مجال بحثنا وهو التغليب أو التنوير، فهو يعد المحور الذي قدم الدكتور سليمان فيه أهم إنجازاته الفكرية الخاصة المتأخرة أو كتاباته المتأخرة بالتغريب والمأزق الحضاري، وحدية الغرب قراءة فلسفة الجارودي، صورة الغرب في الفكر الإسلامي المعاصر، منهج مالك النبي في دراسة الاستشراق، ثم حاول أن يقدم نقدا لمحاولات المسلمين أو إصلاحيين المسلمين للمفاهيم التي ينتجها الغرب وأخذوها دون وعي أو أخذوها بلا حيطة، خاصة في بعض أبحاثه الدين والحضارة عند الطهطاوي أو مفهوم الحرية بين الكواكب وخير من الدين التونسي. ثالثا، موقف الدكتور سليمان من الفكر التنويري. ذهب الدكتور سليمان إلى أن التنوير الغربي يحرم مشروع الأمم من خصوصيتها ويربط الأمم بمشروعه الغربي، فيقول عن أغراض المشروع الغربي أنهم يلزمون أي الغربيون كل من يريد أن يكون صاحب ثقافة القرن العشرين أن يشتري الثقافة من الغرب كما يشتري البضائع من الغرب. وكل جهد الغرب في القرنين الأخيرين كان مبذولا لصنع هذا الإيمان بالغرب وعدم الإيمان بالذات. وكان يقول عن عمل التنويريين وعمل التنويريون الغربيون، أو هكذا كان يقول، وعمل التنويريون الغربيون على عزل الشريعة كما كان يقول بما أن وجود الكيان الإسلامي ملتحما بالشريعة فإن نفي هذه الأخيرة تطبيقها وتهميشها وعزلها والقضاء عليها أصبح يشكل هدفا جوهريا عندهم وعند القوى الاستعمارية. وحمل لواء تلك الدعوة مجموعة من المثقفين والكتاب كما يقول، وتلك هي براعة الغرب التي استطاع أن تخلق من أبناء العالم الإسلامي من يدعو للتخلص من تراثهم وحضارتهم لتكريس الثقافة الغربية بدلا عنها، وذلك اختراق للبنية العقدية كما كان يقول. ويتكلم عن دعاة التغريب. الدكتور سليمان له ينحت كثير من المصطلحات، وله قدرة عجيبة في نحت المصطلحات الفكرية في الفترة العصر في الفترة الأخيرة من حياته. ويتكلم عن دعاة التغريب الذين يطلقون على انفسهم التنويريين انهم لا يكتفون بالحديث عن عظمه التنوير وعظمه الفكر الغربي، لكنهم يفسرون ويحللون الحضاره الاسلاميه ومكوناتها الفكريه والعقديه وفق مقولاتهم. وبدلا من التصدي لمشكلات العالم العربي والاسلامي من خلال الاطار العقدي والحضاري له اي الاسلام، نجدهم يتجهون وفق استلابيه واضحه للوافد الفكري والحضاري القادم من الغرب. واضرب مثالا فجا لذلك بفعل محمود عزمي عضو الحزب الديمقراطي الذي اندمج مع حزب الحركه السوري فيما بعد، والذي انتقد دستور 1923 لكونه ضم بندا مشهوما كما يقول محمود عزمي، ضم بندا مشهوما وهو البند الذي ينص على الاسلام دين الدوله، وطالب بالتوحيد التشريعي استنادا للمفهوم القوميه. فهؤلاء التنويريون العرب يسقطون احكام الغرب وتجاربها على الاسلام ولا يريدون ولا يرون في الاسلام الا انه دين فحسب. ويعني مصطلحات كثيره جدا يستخدمها الدكتور سليمان، لكن يقول من حسنات هؤلاء احياء روح المقاومه، حيث برز المدافعون عن المشروع الاسلامي الحضاري ومن ابرزهم كما يقول عبد الحميد بن باديس والسنهوري وحسن البنا وعبد العودة. يتحدث عن وسائل الفكر التنوير الغربي فيقول يستعينون الغربيون يعني بخريطه نفسيه للعالم الاسلامي يجري عليها التعديلات اللازمه كل يوم. طبعا ويعزل هذا الكلام الى مالك النبي. يمكن ان نلخص منهجه في كلمات اربع: منهج استلهمه من عدوه وهو الغرب ذاته، يقوم على رد الكيد بكيد، منهج يكشف عن عور الاستلام الحضاري واثره على الامه، منهج تمتزج فيه العاطفه بالفكر، لذا هو منهج جهد في تربيه الامه واعاده تاهيل الجيل الجديد يجاد بصناعه الفكر في الغرب. موقفه النقدي من التنويريين لم ينسي ان يتبنى مشروع احيائيا، لذا خاض معركه النهضه التي خاضها في المؤتمرات والصحف والندوات مرتكزا على مشروع مالك النبي. والحقيقه انه لا يعبد بمالك النبي احد من المصلحين، حتى الاستاذ الامام نفسه لم يرى فيه الدكتور سليمان ما راه في مالك. وكنت اقول عندما احاضر الفرقه الرابعه بعد الصلاه مازحا: اين استاذنا مالك النبي؟ وكان وقال لي بعض الطلاب يوما: قل لنا سيئه من سيئات مالك. فالدكتور سليمان كاد ان يجعله نبيا، فقلت له موقف رائع عن مالك، فقالوا: قد سحرك لمالك حتى ما عدت تقول الا ما يقول. يعد الدكتور سليمان الخطيب نفسه معركه التنوير العرب، فلم يعظم فيهم احد ولم يستسلم منهم احد ولم يجامل منهم احد. خامسا، موقف نقدي سريع: التعصب الشديد لدراسه الفكر الاسلامي الحديث في طلاب الدراسات العليا. وكنت ممن يرفض تسجيل طلاب الدراسات العليا الماجستير في الفكر الاسلامي الحديث، وكنا دائما ما نختلف، لكني لا ادرك ان عمره قصير وانه يريد ان يفرغ حمولته
ويسلم رسالته ثم جاء قبل أن يرحل. الاستعجال في الأحكام العلمية أحيانا قد أساء فهم الطالب، ولهذا لما كنت أعاتب الدكتور سليمان على هذا الخطأ كان يقول لي صحح أنت فرضيتي، واتفق معي على أن أصحح شيئا من هذا البحث ولكن لم يتم. خامسا، شخصية الدكتور سليمان وشخصيات في حياته في كلمات محدودة. كان يحب العمل الجماعي، كان يحترم من يختلف معه في الفكر، وكان يحترم الدكتور حسن حنفي رغم اختلافه معه في الفكر. أنا طبعا كلام كثير أستاذنا شغال بعت الورق. شخصيات مؤثرة في حياته، يتكلم هو عن شخصيات كثيرة، لكن لم أجلس مع أولادي العبد هؤلاء. يتحدث عن الشرابية والشيخ يوسف، يتحدث عن كلية البنات الدكتورة فوقية، وكان يعشق مدرسة دار العلوم واللي تخرج منها، فكانت تربطه صداقات كثيرة في الفلسفة، خاصة الدكتور السيد رزق حجر الذي كان يقول هو أخي، وكان يعتز اعتزازا شديدا بثلاثة منهم الشافعي والجيلاني والمذكور، وكان يحب الدكتور الصاوي كثيرا، وكان يعتز بالدكتور الفقولي وبعلمه وكثير من اساتذته، وكان يتحدث كثيرا عمن وقف معه من اهم هؤلاء امراه صلبه قويه عاشقه للعلم، بل هي عشقته عالما فعاش في خياله كذلك حتى كان. وتلك هي الدكتوره اسمهان التي كان لا يتحدث عن اعماله الا ويذكر فيها عم وجهادها العلميه، ثم انها كانت سندا ثانيا له في تربيه اولاده الذين تخرجوا جميعا من كليه الهندسه، خاصه انها لم تجعله ينشغل بشيء من تعليمه وتربيته، وكانت تؤمن به مفكرا فرغت وقته كله للعلم والكتابه. هناك شخص ثاني من الدكتور سليمان نعم الرفيق، هو رجل من العلماء الأجزاد الذي تحدث بالدكتور سليمان وتبناه كابنه، وهو الدكتور محمود سلامه الاستاذ بنفس الكليه. ادرك سليمان الخطيب كان طالبا مثقفا وقارئا عن التراث الغربي ان الغرب لا يمجد الى الغرب ولا يعرف الموضوعيه، وكان اهم شغله الدكتور سليمان في حياته وضح اراء الغربيين. حاضر طب علامات سريعه، شخصيه تحب الخير لابعد حد، كان يختار موضوعات طلابه بنفسه ويحرص على حمل الكتب لهم وينفق ماديا على بعضهم. عندما اراه مشفق عليه مشفق عليه كان يقول لي لنا في استاذك الدكتور حسن قدوه، وكنت اقول له لا تستطيع حيث يعرف تعصبي الدكتور حسن شفعي، فكان يقول بادبه المعهود ليس على المقلد حرج. واذكر انه لما كلمني الدكتور صاوي يهنئني عن نجاح الثوره قلت له كنت اتمنى ان يكون ابو عمرو بيننا يشهد هذا الحلم، فبكى وبكيت ثم ضحك وقال تخيل حيا يعبر عن موقفه، فقلت له ملامح وجهه معبره اتخيلها وهي تفرض ان تهشى حتى يضحك من يراه. قال هذا بالضبط ما كنت اتخيله، ولو قابلته بعد الثوره كان سيقول لك شفت يا محمود ما حدث به ولا في الاحلام، مع تعبيراته وضحكاته التي تجلجل في المكان ولن تفقنا ما تعرفوش الاحلام، خليكم بعدين لما نبني مصر نسال عليكم، ده لو افتكرناكم اصلا، ده ما حد يعني. وهكذا بيقول محدش جاب لنا التخلف الرقصه غير الصعيده، والحمد لله انا منوفي امراتي شاب قويه وعشت في الشرابيه، وشكرا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. حتى ولو كان الدكتور محمود يعني اخترق حاجز الوقت بدلا من حاجز الصوت، فإننا نحمد له هذا البحث عن شخصية عالم بحجم وقامة الدكتور سليمان الخطيب، شارح موقفه من التنوير، وهو موقف يؤكد ما لعلكم لاحظتموه من أن هذا المؤتمر لا يقف من عملية التنوير في نسخته الأوروبية موقفا مسلم بكل سلبياته، وإنما يقف منه هذا الموقف النقدي النابع الذي تعودناه من قسم الفلسفة الإسلامية ومن كلية دار العلوم. شكر الله لك. الآن نحن أمام بعض التعليقات، أولها حسب ما ورد إلي من طلبات الأستاذ الدكتور عبد الحميد مذكور، فليتفضل مشكورا. طيب طبعا أحمد يا أخي الدكتور مسعود محمد مسعود، هذا محمود مسعود، هذا الوفاء العظيم بأستاذه وأخينا وزميلنا، ويعني من دلائل إخلاص الدكتور سليمان أن يقيض الله له من هؤلاء التلاميذ من يحيي ذكره ومن يعلم الناس بفكره وقدره، ونحن يعني نشكرك على هذا الأمر وهذا الوفاء العظيم للأستاذ الجليل، وشكرا لكم على هذه الإتاحة. شكرا للأستاذ الدكتور عبد الحميد مذكور على هذا التعليق الضافي. وأدعو الآن للأستاذ الدكتور السيد الحجر إلى تعقيب
وحابب دلوقتي أقول بقى بما لا يتجاوز دقيقتين 2. أخيرا الأخ ابننا العزيز الدكتور محمود مسعود يعني قدم نموذجا للوفاء لاستاذه الاستاذ الدكتور سليمان الخطيب، وانا من واجب ومن حق الدكتور سليمان الخطيب علي كرفيق درب طويل يعني ان اكون اشكر هذا الشاب الذي راعى هذا الوفاء. الدكتور سليمان الخطيب كان من اشد الناس المتحمسين للفكره الاسلاميه وللمشروع الاسلامي، وكان من اشد الناس استنكارا لما يسميه الاستحواذ، لما يسميه هو فعلا ينحت المصطلحات ويسوق مصطلحات خاصه به، فقد عاش حياته كلها يجاهد ضد هذه الافكار التغريبيه، ومعظم مؤلفات الدكتور حول هذا الاتجاه. اشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شكرا. لدي تعليق يعني اقراه. لو كان الدكتور سليمان بيننا بما كان ينصحنا كيف يكون بناء مصر من وجهه نظره، وهذا موضوع لبحث اخر نرجو ان هذا به مؤتمر اخر.